السلام عليكم. هيبة أمريكا إلى تراجع كبير. يعني ما بدنا نقول إنه الهيبة صارت بالأرض، بس يعني حتوصل على الأرض. هذا مش حكي، هذا كل الوقائع بتسجلنا هذه المشاهدات. في عنا مثل بيقول إنه افتكرنا الباشا باشا طلع الباشا زلمة. كل الناس وكل العالم كانت تخاف من الهيبة الأمريكية، وخصوصا للأسطول البحري الأمريكي، إنه هو يعني ممكن يخوف العالم مجرد ما تذكر الأسطول البحري الأمريكي. لا، ما عادت هيدي القصة موجودة، والدليل انه من اهم السفن الحربية البحرية الامريكية تعرضت لانفجار هائل وحريق بسان دييغو بكاليفورنيا. واللي كانوا عليه، يعني اللي كانوا بقلب هذه السفينة ضاعوا، مش عارفين حالهم شو الأسباب. يعني عم يوصفوا هذا المشهد وكأنهم ليسوا من جنود البحارة الأمريكيين. ضاعوا الجماعة بالمرة. على فكرة هذا الضياع الأمريكان عارفينه يعني قبل، يعني عم يشتغلوا عليه. عملوا محاكاة لمناورة بحرية، لأنه هن صاروا حاسين انه هيدي البحرية الامريكية ما عاد لها هيدا الفعل السحري وهذا الصيت اللي كان مملي الدنيا. لا، هذه الهيبة المدعاة سقطت في كثير من الاماكن، من ايران الى العراق الى اليمن الى سوريا الى لبنان، وكما سقطت في فيتنام سابقا ستسقط اكثر فاكثر مع تقدم الايام. سنرى وسترون، وان ترامب هذا الذي يعني يجاهر بجنون العظمة وقوة أمريكا، ستصبح هذه القوة لا قيمة لها على الإطلاق بعد حين. والسلام.